صباح الخير يلي معانا يلي معانا لا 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 لا. طبعا يا جماعه دلوقتي الساعه 7 صباحا، طالعين على اكل عيشنا. ان شاء الله النهارده يا جماعه هنتفرج مع بعض على حي عين شمس، نتفرج بقى على عين شمس ونلف فيها لفه جميله كده تعجبنا ان شاء الله. يلا بينا، بس بعد الشغل يعني نطلع الاول كان نشتغل واخر النهار كده في اللذيذ، عشان شكلها كده الدنيا النهارده ايه معبيه، السما معبيه وهتمطر النهارده. يلا بينا نشوف الحلقه فيها ايه، يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين في كل مكان، يا أهلا وسهلا بكم. طبعا دلوقتي أنا تحت كوبري التجنيد، ده تقاطع جسر السويس، ورايحين دلوقتي على ميدان الحلمية. اللي على ايدي الشمال دي مساكن الحلمية يا جماعة، وده طريق الحلمية بعد ما اتطور ووسع زي ما احنا شايفين كده. وفي قدام شوية ميدان ابن الحكم، في كوبري علشان اللي عاوز يمشي من تحت ويخش ابو غزاله يخش، واللي عاوز يلف ويخش عند كشري هديه يخش، واللي عايز يطلع ميدان الحلميه يطلع الكوبري ويخش. طبعا على ايدنا اليمين دلوقتي قدام حي المنتزه، دي جنينه ترفيهيه جميله للاطفال والكبار، حاجه جميله يعني. دي جيوان، ده كوبري ابن الحكم. طبعا كده احنا نازلين على ميدان الحلمية. Today we will talk about the Ain Shams region. Ain Shams is a popular area in Egypt. I hope you like the episode and do not forget to subscribe to receive everything now from the street of Egypt. Thank you all. يا نهار ابيض على الكوسه في المحشي، تجنن تجنن عزيزي المشاهد. اعزائي المشاهدين دلوقتي انا داخل على ملك الجمبري، يعني الفسفور، يعني ميدان الحلميه، يعني كشري الزعيم، يعني كوبري المطريه، يعني محطه مترو الحلميه، يعني ميدان الحلميه. ده اشهر مكان، يعني مفيش حد ما يعرفش ميدان الحلميه، ولا مفيش حد ما يعرفش عين شمس. محدش ما يعرفش عزبة النخل ولا يعرف المطريه، الدنيا كلها عارفاها. النهارده بقى عزيزي المشاهد انا هقول لك على سر من اسرار عين شمس، بس خليه بيني وبينك يعني، بس مش عارف السر ده هيكون في الدقيقه كام بصراحه يعني، لانها احداث ولازم تترتب علشان تتفهم. والسر ده عزيزي المشاهد هو ليه في خرطوم صغير في عين شمس، هنعرفه في الحلقه، بس مش عارف هيبقى في الترتيب الكام بصراحه يعني. ليه السودانيين في عين شمس اكتر من اي منطقه تانية؟ النهارده ان شاء الله هنتفرج مع بعض على حي عين شمس. وعندما تذكر عين شمس يذكر التاريخ، يعني الاثار المدفونه. ده يا جماعه شارع امتداد سليم الاول. كده انا داخل على شارع عين شمس، داخل على النعام، داخل على قهوه عماد، داخل على التوحيد والنور. هنلف لفه جميله النهارده، هنلف لفه جميله. طبعا ده سوق زي ما احنا شايفين كده، وعندك مستشفى بخيت على ايدك اليمين، والبنزينه دي من قديم الازل يعني. كده احنا داخلين على قهوه عماد وعلى النعام. طبعا عين شمس مقبره تاريخ، مقبره تاريخ يعني مقبره بن حسي، وده كان كبير الامراء في الفتره دي، كان من الاسره 26. وعندك جنب التوحيد والنور مقبره ساموراع، ودي تم اكتشافها بالصدفه البحته جنب التوحيد والنور. يعتبر يا جماعه الحي من اقدم الاحياء المصريه والفرعونيه القديمه. هنا مقر عباده اون، هنا معبد الشمس، هنا داخلين على شارع عين شمس. طبعا ده النادي، ده النادي الرياضي بتاع المنطقه، وجنبه على طول مستشفى القوات المسلحه. طبعا كده احنا داخلين على النعام، تمام. طبعا زي ما قلت لك المنطقه اثريه وفيها مقابر فرعونيه للامراء والكلام ده كله، بس كل اللي قلت لك عليهم دولت
المفروض اجدادنا، بس ما شفناش منهم حاجه غير الديون. شكلهم كده كانوا يعني واخدين قرض علشان يبنوا معبد الشمس هنا. وعين شمس عزيزي المشاهد هو حي عشوائي من الدرجه الاولى، وعلى فكره احسن من على سهوه، بتفرق خد بالك. كلمه عشوائي او شعبي مش كلمه وحشه، لا طبعا. كلمه عشوائي اي انشئ عشوائيا من قبل الاهالي دون تخطيط مدروس او بناء على اسس علميه. طبعا انا حاليا دلوقتي موجود في شرق القاهره، المنطقه اللي انا فيها دي والشارع ده كده في شرق القاهره. على ايدي اليمين مصر الجديده وجسر السويس، وفي ظهري حلميه الزيتون والمطريه، وعلى ايدي الشمال كده برضو المطريه، وبعدها ايه؟ مسترد. طبعا يا جماعه زي ما احنا شايفين شوارع جميله جدا. احنا لسه ما دخلناش جوه على المناطق الشعبيه، بس هي دي من المناطق المتوسطه، وهنا هي تابعه للحلميه مش تابعه لعين شمس. الشارع اللي احنا فيه ده امتداد شارع سليمي الاول، ده اللي هيطلعنا على قهوه عماد، وهيطلعنا على شارع متحف المطريه وعلى النعيم. طبعا من اهم شوارع عين شمس عندك شارع احمد عصمت وابراهيم عبد الرازق ومنشيه التحرير، وعندك شارع عين شمس، وعندك احمد عرابي، وعندك شارع العشرين. في شوارع كتيره جدا ان شاء الله نبقى ننزل نصورها مع بعض. وما تنسناش في اللايك والشير والسبسكرايب، ولو مش مشترك تشترك لو سمحت علشان خاطر تشوف كل ما هو جديد. طب انت تعرف ان شارع عين شمس اتسمت بيه ثالث اقدم جامعه مصريه وهي جامعه عين شمس؟ وقبل ما يبقى اسمها جامعة عين شمس كان اسمها جامعة إبراهيم باشا. عين شمس أعزائي المشاهدين مقسومة نصين، تمام كده؟ عين شمس الشرقية وعين شمس الغربية، واللي فصلهم شريط مترو الأنفاق. طبعا مش عاوزين ننسى نحيي مترو الأنفاق، لأن ليه أثر، يعني أثر بشكل كبير في المناطق اللي قسمها نصين. أولا سهل الوصول إليها، ثانيا أسرع وسيلة نقل في مصر، ثالثا مهما غليت تذكرته برضه رخيص بالنسبه للمواصلات والتاكسيات واوبر. يعني يمكن زحمه شويه بس في الاخر ايه؟ بتوصل. اعزائي المشاهدين جاءنا البيان التالي: ال4 دينار وصلوا بالسلامه ل1000 جنيه، فلو في عروسه كويتيه اكون شاكر جدا ليكم. طبعا احنا دلوقتي في النص اللي في الشرقيه، تمام؟ يعني النص اللي احنا فيه دلوقتي بنصور منه ده النص اللي في الايه؟ في الشرقيه. النص التاني بقى شارع المشروع وشارع الأربعين والمسله، ده في الايه؟ في الغربيه. النص اللي في الغربيه اللي في المسله، طبعا الدنيا اتغيرت هناك وبقى في مساكن هناك ايه يا نهار ابيض على الجمال والحلاوه، هننزل نصورها ان شاء الله قريب. النص اللي في الغربيه تابع لحي المطريه، والنص اللي في الشرقيه تابع الى حي عين شمس. يعني مش عارف ليه بصراحه، نفسي اتقفل كده وحاسس بنعاس. انت عارف ليه عين شمس اتسمت عين شمس عزيزي المشاهد؟ لانها اقيمت على بقايا مدينه اثريه قديمه، الا وهي مدينه هليوبلس. ويمكن النعاس اللي انا فيه ده بسبب الميتين اللي احنا ماشيين عليهم. وحدوه لا اله الا الله. ومش معنى اني بقول لك ان حي عين شمس حي عشوائي شعبي يبقى اللي ساكنين هنا كلهم فقراء وتشوف سيادتك نفسك عليهم. عين شمس حضرتك فيها شرائح اجتماعيه متعدده. هنا في الغني والفقير والموظف والعمده، هنا في كل الطبقات الاجتماعيه. عندك منطقه زي كفر فاروق دي مثلا، دي منطقه ذو مستوى معيشي اقل من المتوسط. احمد عصمت وابراهيم عبد الرازق وشارع عين شمس دول مناطق متوسطه، والشارع اللي احنا فيه ده برضو من المناطق المتوسطه. بالنسبه بقى للمناطق الراقيه فهي في وسط المناطق المتوسطه دي، فاهم حاجه؟ وهنا الناس كلها عارفه بعضيها، السكان الجداد ما يعرفوش حاجه. اصحاب المنطقه بتوع زمان اللي عاملين الزحمه اللي قدامنا دي هم اللي عارفين بعضيهم. اللي ساكن في اول الشارع عارف جاره اللي ساكن في اخر الشارع، مش كلام، ده حقيقي. طبعا لو حصلت مشكله هنا او الحوار كبر، طبعا الناس بتتدخل وتصلح ما بين الاهالي بقى، وما ينفعش وعيب واحنا جيران ومصارين البطن تتخانق. ولازم كل حي شعبي لازم تلاقي فيه كبير للمنطقه، يعني الناس تكون بتكبر له كده وبترجع له تستشيره مثلا لو في مشكله دايره او مصلحه واقفه. ودي انا شايفها بصراحه ميزه للحي الشعبي. يعني لو مشكله ما بين زوجين بتتحل بالراحه خالص، وكل واحد بيعرف غلطه. او شايف الراجل فوق بيتخانق مع مراته في البلكونه، انما طلاق ما بنطلقش،
كل واحد بيعرف غلطه وعيبه وما ينفعش وما يصحش، ودي مراتك وام عيالك وانت وانا والدنيا وما ينفعش خلاص. انما طلاق يا باشا ما بنطلقش. وما تخليش عقلك المريض يصور لك انك علشان مراتي هسمح لك تلسعيني برجليك الساعه من تحت البطانيه ماشي قال ايه بردانه. ما ينفعش يا جماعه، احنا كده في النعام دلوقتي، كده احنا في النعام. طبعا الوقت جميل، وقت غروب الشمس، الصوره جميله، الناس فرشت بضاعتها في الشارع زي ما احنا شايفين كده، والركنه في الصف الثاني اهيت، وركنه في الصف الشمالي اهيت، والناس ماشيه مش عارفه تمشي فين، عادي جدا. الدنيا حلوه يا جماعه. بص شايفين الالوان الجميله والتناسق والشوارع اللذيذه، ايه الجمال والحلاوه دي. والله الواحد ما بيرتاح غير في المناطق دي. اهلا بكم في النعام. احنا كده لسه ما دخلناش عين شمس، احنا كده هنخش عين شمس من بعد التوحيد والنور، من اول شارع عين شمس من عند احمد ندى كده. طبعا المناطق الشعبيه بتختلف كليا عن المناطق الراقيه. يعني في المناطق الراقيه انا ما اعرفش اذا كان ده عيب ولا ميزه ولا ايه، بس هي فيها تكييف بارد وسخن يعني، وشرابات وسوائل دافيه وحاجات جميله كده يعني، بس كل واحد في حاله. يعني الجار ما بيعرفش مين اللي ساكن قصاده، ولو شافه صدفه صباح الخير يا جاري انت في حالك وانا في حالي. فتحس ان هما ايه يعني، مفيش احاسيس، ما مش عارف يعني، بس كل واحد مبين ان هو تمام. انا بومب، انا مش قصير قزعه، انا طويل وهبل. تحسه رئيس جمهوريه مراجيح مد النبي كده، وهو غلبان وطيب والله حنين والله جدع، اسمع بقولك عليه، بس هي تحس ان الذنوب جت عليه شويه يعني. على فكره عزيزي المشاهد، احنا كده دخلنا شارع عين شمس، احسن من واحد بتاع الكبده على ايد الشمال دلوقتي. توحيد والنور على ايد اليمين دلوقتي اهو، وده المسجد بتاع التوحيد والنور. هنا هنا اللي لقوا فيها المقبره صدفه. طبعا عين شمس هنا ما فيهاش شركات ولا فيها مصانع، ما فيهاش لا قطاع عام ولا قطاع خاص ولا حتى قطاع اهالي. ما فيهاش غير مصنع حلويات واحد اللي هو كوفرتينا، مصنع قديم جدا بس جميل جدا. يعني انا فاكر اعلاناته من ايام ما كنت بقول على السكر اوكر. بصراحه هو اشهر مصنع حلويات في عين شمس. يعني اللي كان بيبني مصر كان في الاصل بيشتري حلاوه من هنا من كوفرتينا. طبعا الغريب هنا ان سكان المنطقه بيشتغلوا بره المنطقه او في الورش الحرفيه الصغيره اللي في المنطقه، لان معظم عمال مصنع كوفرتينا من خارج المنطقه. طب ليه اهالي المنطقه ما بيشتغلوش في المصنع اللي موجود في المنطقه؟ فاهم حاجه؟ كمان عين شمس فيها محلات تجاريه كتير جدا. يعني ده شارع عين شمس، ده شارع تجاري، شارع من الدرجه الاولى، وزحمه جدا ومكسر جدا ومش عايز يتسفلت ابدا ابدا ابدا، تحس ان هو عاصي. زي ما قلت لك هنا في محلات كتير جدا، ملابس، اكسسوار، البان، مطاعم، قطع غيار، سيارات وغيرها كتير قوي من المحلات التجاريه 7 ايام في الاسبوع 24 ساعه في اليوم. كمان عين شمس الشرقيه بقى اللي احنا فيها دي بالذات خصوصا تحسها انها اتحولت الى مقاطعه سودانيه. او هنا بقى هحكي لك على خرطوم عين شمس، الخرطوم الصغير اللي هو في عين شمس. ركز معايا يا عزيزي المشاهد وكمل الحلقه. لو مشيت في شوارع وحواري عين شمس الصغيره هتكتشف انك مش في عين شمس، هتحس بانك في الخرطوم الصغير. تمام، خرطوم الصغيره. شفت الخرطوم بتاعت السودان؟ هنا برضو في خرطوم بس صغير. اول ما المترو بيقف في عين شمس ويفتح الباب هتشوف المئات من السودانيين، اللي راجع من شغله واللي لسه رايح الشغل واللي عنده مصلحه واللي خارج يتفسح، لدرجه تحسسك انك سافرت جوه الخرطوم. في سودانيين هنا من اكتر من 30 سنه. اولا بيحبوا يبقوا جنب بعض ويسكنوا جنب بعض، وثانيا اجدادهم اللي هم من ابائهم المصريين كانوا عايشين هنا. طيب تفتكر ليه السودانيين اختاروا الحي ده بالذات؟ اشمعنى عين شمس دي بالذات؟ ويعني انت تحس ان هم واخدين منطقه كامله، يعني هم جنب بعض والبيوت جنب بعض. يعني انت لو جاي هتسكن او هتأجر استحاله هتبقى البيت كله سودانيين والناحيه الثانيه مش عارف ايه، لا، ومحلات سودانيين ولبس سوداني واكل سوداني. مش كده، دي منطقه كامله ليهم، يعني دول وارثين المنطقه. فاهم حاجه؟ هحكي لك الحكايه. ليه السودانيين اختاروا الحي ده بالذات؟
هقول لك بس بعد ما بتشجعنا بلايك وتشترك في القناه علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديده. ماشي. السبب في وجود السودانيين في الحي ده بكثافه هو سلاح الهجانه. الجيش المصري استعان بيهم في سلاح حرس الحدود المعروف بالهجانه. ثانيا، السودانيين بيرتبطوا باي مكان اكتشفوه اجدادهم، بيحسوا كانه وطنهم الحقيقي حتى لو كانوا غرباء عن بلدهم الاصلي. اجدادهم اللي هو ابوه يا كان مصري يا معاه الجنسيه المصريه من الباشا، كانوا عايشين هنا في عين شمس، نايمين قايمين اكلين شاربين في عين شمس. ويمكن يكونوا ورثوا المكان ده من اجدادهم اللي هم عاشوا في نفس المنطقه بس من سنين فاتت. السودانيين طبعا بداوا يجوا بكثره للحي هنا مع نهايه القرن ال18 لما كانت مصر والسودان تابعين لحكم واحد. لما كانت مصر والسودان دولة واحدة، ضم الخديوي إسماعيل حفيد محمد علي باشا أعداد كبيرة من السودانيين لجيشه، وكان طبعا عنده آمال وأحلام وطموح توسعية كبيرة، وقام عامل إيه؟ ضم السودانيين لجيشه وحطهم في سلاح إيه؟ حرس الحدود اللي هو الهجانة. وتم اختيار حي عين شمس للإقامة فيه. الجنود بقت بتقيم فين؟ أقاموا في عين شمس، كل واحد بقى ليه إيه؟ مكان. وبعد ما انتهت حرب فلسطين سنة 1948 طبعا سودانيين كتيرة جدا اتطوعوا في الجيش العربي ورفضوا بعد كده يرجعوا فين؟ لبلدهم بقى. خلاص بقى اللي استقر واللي اتجوز واللي عاش واللي بقى ليه مكان وحاجات كتيرة جدا. طبعا الدنيا بدأت تمطر زي ما احنا شايفين كده يا جماعة، والجو بدأ يبقى لذيذ والكلام هيحلو. وعايزك تكتب لي في كومنت كده الدقيقة اللي احنا فيها دي، الدقيقة 17 احنا موجودين فين. طبعا من بعد ما حصل التطوع من السودانيين في الجيش العربي بدأ طبعا الجيش يعين بعضهم في الجيش المصري وخدوا الجنسية المصرية، واستقر عدد كبير منهم فين؟ في عين شمس. علشان كده السودانيين تحسهم بيحنوا للمكان اللي عاشوا فيه، يعني اللي كانوا عايشين فيه آبائهم وأجدادهم. ده كان سر عين شمس أو سر الخرطوم في عين شمس. عرفت بقى ليه في خرطوم صغير في عين شمس؟ وعلى فكرة السودانيين مش في عين شمس بس، لا طبعا هتلاقيهم في حي عابدين وفي ميدان الأوبرا في وسط البلد، في القاهرة، في المعادي، في امبابة. بس هتفضل عين شمس هي أكثر الأحياء جذبا للسودانيين للإقامة فيها ده حاليا ومن زمان برضو. هنا هتلاقي السودانيين عايشين في حاله، كل واحد عايش في خاله. يعني المصريين والسودانيين مفتقدين للتعايش مع بعض. ويمكن برضو ما تلاقيش مصري قاعد مع سوداني على قهوة مثلا في مطعم وبيتكلموا مع بعض. هنا التعامل بيكون بالتعاملات والبيع والشراء فقط لا غير. انما بقى تعالى نروح نلعب بلاي ستيشن، او انا عازمك على الفطار، او انا معايا مصلحة تعالى معايا، او انا سمعتك امبارح صوتك عالي في ايه اللي حصل، مفيش منه الكلام ده. مش تناكة ولا ابيض واسود ولا فشخرة ولا الكلام ده كله. لكن الحياة في السودانية او الحياة في السودان بتعتمد على الخصوصية الشديدة والتمسك بنمط المعيشة في وطنهم الأصلي. السودانيين أصلا دي طبيعتهم زي ما احنا طبيعتنا كده، الحب والعشرة والكلام ده، فاهمني؟ هم برضو عندهم كده، عندهم خصوصية شديدة جدا مهما اتنقلوا ما بين الدول. يعني في أي دولة هم كده برضو مش هيتغيروا، وهو ما بيتغيرش. ولو حجارة الجبل اتبدلت احنا ما نتبدلش. يا جماعة كل ده احنا في شارع عين شمس كده. دخلت إبراهيم عبد الرازق، دي كلية هندسة على ايدي الشمال، وكده انا طالع على احمد عصمت. طبعا الجو جميل والدنيا بتمطر وزي ما احنا شايفين كده، يعني الناس مبسوطة لسه، الناس ماشية في الشارع، يعني بتمطر والناس ماشية في الشارع، الجو حلو برضه. طبعا من فترة كده كنت قابلت سوداني وكانت بصراحة روحه حلوة، فبقول له هم ليه السودانيين مش بيعملوا صداقات مع المصريين؟ فقال لي يا باشا المصري عنده شعور باني انا غريب واني جيت هنا علشان اقاسمه في رزقه وفي وطنه. بس يعني مش كلهم طبعا، يعني بعض المصريين بيفكروا كده. في ناس تانية ممكن تتأثر بالخلافات السياسية بين البلدين، بيعتبروهم اخصام. طبعا ده كلام غير مقبول. دي بلدك زي ما هي بلدنا بالظبط. يعني احنا في يوم من الايام احنا كنا بلد واحد. يعني حتى لو مش مصدقني تعالى اسال شارع مصر والسودان في الحدايق، هسيب لك لينك الحلقه في صندوق الوصف.
المهم عزيزي المشاهد، قعدنا وضحكنا وهزرنا واتكلمنا في السياسة ومشكلة الجنوب ومشكلة الشمال، كلام كتير جدا. بص عزيزي المشاهد، ما سيبناش حاجة ما اتكلمناش فيها، حتى تربية الأبناء وأسباب الخلافات الزوجية اتكلمنا فيها، والاختلافات في الزواج ما بين مصر والسودان اتكلمنا فيها، واتفقنا إلى كل امرأة بتنكد على زوجها منك لله، إلى كل راجل بينكد على زوجته ولا يهمك يا غالي، كلنا بنغلط عادي يعني. كلامنا كان طالع من القلب كده، حتى هزارنا وضحكنا كان من القلب، عشان كده وصل للقلب بكل سهولة. وبعد ما وصلنا الحمد لله الراجل طلع ذوق جدا، ساب 20 دولار تحية لسيارة شوارع مصر، واشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلوا كل ما هو جديد. وانت حضرتك قاعد لسه ما دوستش لايك وما اشتركتش وكده ما يصحش. اشترك وفعل الجرس علشان افسحك في مصر عزيزي المشاهد، هوديك باب الوزير، هوديك الجمالية، وهوديك باب البحر، هوديك مناطق كتيرة جدا هتحبها. صدقني القاهرة هي مدينة نابضة بالحياة، بتقدم لك كل شيء، أي شيء تحتاجه هتلاقيه موجود. لو بتدور على أجازة مثيرة وغنية بالتاريخ والثقافة، يبقى القاهرة عزيزي المشاهد هي المكان المناسب ليك. ها اشتركت ولا لسه عزيزي المشاهد؟ عاوزين نوصل الفيديو ده ل 200 لايك، يلا دوس، انت مكسوف ولا ايه يا راجل؟ انت تعرف عزيزي المشاهد ان هنا كان قصر الامير يوسف كمال، القصر اللي صور فيه عبد الحليم حافظ فيلم الخطايا. كمان هنا منزل الامام محمد عبده اللي وصى بعد ما ماتوا ان بيته يتحول لمدرسة شايلة اسمه. كمان عندك في شارع الشهيد احمد عصمت، ومزرعة الخيول، يا نهار ابيض، مزرعة الزهراء لتربية الخيول العربية الاصيلة. على فكرة عزيزي المشاهد دي مزرعة عالمية، المزرعة دي كانت من املاك الملك فاروق، ولسه على فكرة شغالة لغاية النهاردة، وفيها خيول عربية أصيلة لا تقدر بثمن. دخلتها مرة واحدة ونفسي الاقي حد يدخلني ليها مرة تانية. تخش المزرعة تحس انك في عالم تاني، انت مش في عين شمس، انت في حتة تانية خالص. طبعا بالنسبة لمناطق الحي، عندك في عين شمس الشرقية اللي احنا فيها النهاردة، فيها عندك احمد عرابي ومساكن عين شمس، ومصطفى حافظ واحمد عصمت والشارع الجديد ومساكن الحلميه والزيتون ومدينه الزهراء. في جزء طبعا من عين شمس الشرقيه في النزهه الجديده، بس تابع لعين شمس، يعني عين شمس الشرقيه تابعه لسنترال عين شمس واسم عين شمس. وفي برضو جزء منها تابع لمنطقه النزهه اللي هي فيها حديقه 6 اكتوبر للقوات المسلحه، ودي موجوده على طريق جسر السويس، مكان ما كنا بدأنا الحلقة كده من عند التجنيد. طبعا بالنسبة للمواصلات، عندك خط مترو الأنفاق، عندك المواصلات العامة زي الأتوبيس والميني باص والميكروباص بيلفوا عين شمس كلها من شرقها لغربها. كمان عندك كلية الهندسة، هندسة المطرية في شارع إبراهيم عبد الرازق، وعندك الكلية التكنولوجية ببص بالمعاهد بتاعتها الأربعة، الصناعي والتجاري والمعماري والبصريات. كمان هنا في الحي هنا مركز بحوث الصحراء ومعهد مندوبين الشرطة في شارع عين شمس. كمان في نقطة سريعة كده يا جماعة، احنا كده دلوقتي عند مكتب بريد عين شمس. تمام، انا ما طلعتش كده على شارع عين شمس، انا دخلت الشارع الموازي ليه، الشارع ده مشهور جدا اللي هو احنا بندخل فيه من عند اللي هو على نصيته عربيات النقل ده، نسيت اسمه والله، لا مش عارف. المهم الشارع اللي احنا فيه ده عفيفة عطية، ايوه، من شارع عين شمس، وكنت بخش شارع من على صوف اللوادر اسمه عفيفة عطية، وقوم داخل منه على الشارع ده، ومن هنا برضو اقدر اطلع على شارع عفيفة عطية على عين شمس على طول في وش اليوتيرن، عشان خاطر ايه ما نمشيش في شارع عين شمس والميكروباصات تضايقنا يعني، فبناخدها من جوه كده. وبمناسبة الحلقة دي احنا بنتفرج على شوارع عين شمس، تمام؟ فما تنساش تدينا اللايك والشير والسبسكرايب، الله يرضى عليك. طبعا كده النهارده احنا خدنا نبذه عامه عن عين شمس، ولفينا في شوارع عين شمس العموميه والداخليه، ودينا بنتفرج عليها وقت غروب الشمس الجميل مع المطره الخفيفه اللذيذه والناس في الشارع جميله. فاتمنى الحلقه تعجبكم، واتمنى نوصل الفيديو ده ل 200 لايك، واللي ما اشتركش يشترك علشان يعني اي حاجه. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم،
ودلوقتي انا طالع على شارع الزهراء، هنكمل اخر الشارع كده لحد شارع الزهراء، ومن شارع الزهراء نخش شمال نطلع على شارع عين شمس تاني. طيب الدقيقتين دولت اللي احنا على ما نوصل فيهم ان شاء الله لشارع الزهراء، هسيبكم تتفرجوا على شارع عين شمس. طب تتفرجوا على شارع عين شمس ازاي يا عزيزي المشاهد والحلقه اصلا خلصت؟ يعني احنا خلاص احنا وصلنا لحد اخر الشارع، شارع الزهراء كده خلصت الحلقه يا عزيزي المشاهد. اتمنى بقى ما تتاخرش علينا باللايك والشير، ما تبخلش علينا، ام سوري، ما تبخلش علينا باللايك والشير وسبسكرايب عزيزي المشاهد، وما تنساش تنتسب الى القناه. احنا دلوقتي في شارع الزهراء، ده تقاطع شارع الزهراء يا جماعه. كده احنا وصلنا لنهايه حلقه اليوم، ونشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده من حلقات شوارع مصر. طبعا تكاتك في عين شمس مش عايز اقول لك، يعني هنا ده الذباب، ذباب شارع زهراء عين شمس. طبعا دي الاكشاك بقى. طبعا بالليل الجو بيبقى جميل، انت عارف لما بتصور بالليل بتشوف بقى الاضواء اللي الناس عاملاها، اصحاب المحلات، الليدات، الانوار، كل ده بيبان اخر النهار على المغربيه كده وقت الغروب، انما ما بيبانش بالنهار. النهار كده كده مغطي، فمهما تقيد ومهما تنور فمش هتشوف اي حاجه. انما الوقت ده وقت استراتيجي استاهل عليه اللايك والشير عزيزي المشاهد، مش هقولها لك تاني. كده احنا في شارع عين شمس، وكده انا داخل على مزلقان عين شمس. هكمل معاكم الدقيقه دي كمان. يعني احنا المفروض كنا نهينا من عند شارع زهراء مدينه نصر، شارع زهراء عين شمس. ام سوري، شايفين الالوان، شايفين الانوار. هي مصر كده تصور في الوقت ده عشان كل حاجه تبقى واضحه وكل حاجه تبقى باينه. حتى يعني في حاجه كده مش عارف اوصفها. ده مزلقان عين شمس يا جماعه، وده كوبري عين شمس، ده كوبري الجديد، ما بقاش في مزلقان، اتشال المزلقان واتعمل الكوبري ده. الكوبري ده رابط ما بين شارع المشروع في المطريه، ورابط شارع 6 اكتوبر اللي هو بيطلعك على شارع 20 بقى لغايه محطه الجراج في جسر السويس. ده المزلقان يا جماعه، ده كان مزلقان عين شمس. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة، ونشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة من حلقات شوارع مصر. السلام عليكم.